كوكو الغزالات، كنرحب بكم على قناتي وكنتمنى الفيديو ديال اليوم تعجبكم. غادي نبارطاجي معكم الحمام ديالي، جوله قصيره، حمام صغير، بعض الافكار اللي تقدروا تعتمدوها في التزيين ديال الحمام. ماشي بالضروره كما العاده كما كنقول لكم تقلبوا على حوايج غاليين، باشياء بسيطه والثمن ديالها جد مناسب. تقدروا تخلقوا الجو اللي نتوما باغيين ديروه في البيت ديالكم اولا في الحمام ديالكم اولا في اي مكان عندكم بالبيت. فكنتمنى الفيديو ديال اليوم تعجبكم. كما العاده ما تنساوش تدعموني بلايك وتبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، وكذلك تخليو لي تعليق الى عندكم اي سؤال، فانا رهن الاشاره فنخليكم مع لي ديتاي ولا فيديو كامله. اذا البنات هذه هي الدخله ديال الحمام ديالي. كما كتشوفوا الحمام صغير، وانا كنسكن في اشيلان في الدار ديال الكرا. بصراحه ما صغيرش بزاف، يعني شفت ما صغر، ولكن هو هذاك. هنا في فرنسا الحمام كيكون مفروق على لا سال دو بان، كتكون مفروقه على الطواليت اولا الفيسي. فانا في الاول كان عندي كله بيض، حاولت ندخل شويه ديال اللون الوردي باش نكسر هذاك الابيض كما كتشوفوا. دونك دخل الباب هنايا على اليمين، وهنايا على اليسار دايره لا ماشين لافي. فوق لا ماشين لافي كاينه هاد لا كوفرتور دو بروتيكسيون، يعني باش كتحافظوا على لا ماشين ديالكم وتقدروا تستعملوها، تحطوا اي حاجه فوقها. فهذا كنت خديته من ليدل البنات، كاينين في الوان متعدده وكيتصبن يعني بدون حتى شي مشكله، كيتصبن ما كيوقع ليه والو. وهنايا درت هاد لو بلاطو في البيض، بلاطو ميغوار من عند اكسيون. حطيت فيه هاد الشميعات لانني الصراحه ما لقيتش، مازال ما لقيتش البلاصه ديالهم. هاد الشميعات بيرسوناليزي، حيت فيهم شويه د الغوز. وهنا حاطه لي برودوي اللي كنستعمل يوميا، غسول الوجه، غسول ديال لي بوين نوار، غسول ديال الفم، وهاد لو جيل دوش ديال الزوج ديالي، والمزيل ديال المكياج. هنا كاينه واحد لا بوبيل دو طابل، كندير فيها لي كوطونتيج، لي قطن المساخ، اي حاجه استعملتها، دي سيرفيات، شي حاجه استعملتها صغيره كنرميها هنايا. عاد كنعاود نرميها في يعني في لا غروند بوبيل. هذه كنت خديتها من نوزه البنات اللي غاديين يسولوني، خديتها في الابيض يعني باش تماشى مع الالوان اللي عندي في الحمام، بيض الغوز وكذلك البلاطو كما شفتوا في الغوز. صراحه هاد البلاصه كل مره وعلى حساب البنه ديالي شنو كنحط فيها. مره كنحط فاز فيه الورد. هنايا الفوق درت اون ايطاجير في البيض اللي حتى هي خديتها من اكسيون. زوينين بزاف هاد لي زيطاجير، تقدروا ديروهم بزاف ديال الحوايج، والصراحه جمعت ليا بزاف ديال لي برودوي. كما كتشوفوا فيها ديال لي زيطاج. التحتانيه درت فيها هاد الشبيكات اللي خديتهم قدامين دابا شي 3 من الدي، كيتباعوا 3، كيعجبوني بزاف، كيتغسلوا، تقدروا تنقيهم فاسيلمون. وحده دايره فيها لي برودوي اللي كنستعمل، الكوماج وبرودوي ديال الاسنان، هاد البودره ديال الاسنان، يعني كاع لي برودويات اللي كنستعمل. هذاك الطين الوردي ومرطب الشفاه، داكشي اللي كنستعمل دائما. كذلك في الشبكه الصغيره مواد اخرين كنستعملهم. هنا في هاد لا بونبونيير ديال اكسيون دايره فيها الكوطونتيج كبيره، هي اللي جمعت ليا. وهنايا كاين اللوازم ديال امير، لي بارفان ديالو، الجيل دوش، الجيل ديال الشعر. هنايا لي برودوي ديالي، التونيك، البرودوي ديال لي لونتي، السيروم، حطاهم هنايا. فهاد ليطاجير جات بيل بوال مع هاد فوق ماكينه الصابون. كما قلت لكم الحمام عندي صغير وما يمكنليش ندير دي بلاكار كبارين، يعني كان عندي البلاكار القديم كان شاد ليا البلاصه. وكما قلت لكم هاد الدور ديال لي زاشيلين عندنا فكره اننا نرحلو، ما بغيتش نصبغ يعني الحيط، ما بغيتش ندير لا بانتور. نورمالمون كان البيض كان غيزيد يوسع البلاصه،
المرايه اللي كتشوفوا دابا البنات ديال اكسيون كتحمقني هاد المرايه، يعني الا لقيت مره اخرى لقيتهم جابوهم غادي نعاود ناخذها. كانت كدير شي 7 اورو، والصراحه بدلات لا سال دو بان 100%. المرايه القديمه اللي كانت عندي ما كانت عاطيه حتى شي منظر، هذه جات راقيه وجات زوينه وعطات واحد الديكور زوين الحمام. فانا لقيتوها يعني راه غير طيروا بها، الكاليتي ديالها واعره بزاف. وهنايا اللافابو البنات دايره فيه هاد ديال الصابون في الغوز اللي حتى هو من اكسيون. هاد لا ديكو 100% اكسيون، يعني كيهز ليا ديك الصابون اللي كنشري دائما ديال ليدل. وهنايا كاين واحد لوبو فيه لي بروسادون، فيه المعجون ديال الاسنان، فيه لا بروس اللي كنستعمل، البانسو اللي كنستعملو باش كندير لي ماسك. وهاد لي ستيكرز البنات راهم غير كيلصقوا، مره كنبدلهم، كيتباعوا يعني اشكال وانواع. خديت بحال الابيض باش يجيو مواتين الديكور عندي في الحمام. نورمالمون خص يكون عندي سو ايليي ولا سو لافابو، مازال ما شريتش شي واحد، كنقلب على شي واحد مناسب. فباش ندرق دوك لي تروك ديال الكاناليزاسيون، انا دايره هاد السله، هاد لو باني ديال لو لانج في البيض، هذه اللي كنجمع فيها الحوايج ديال الوسخ. فمدرقه ليا دوك القوادس. وهنايا واحد لا بوبيل كانت عندي قديمه، فما بغيتش نرميها، خليتها هنايا يعني اوكاو نبغيو نرميو شي حاجه. والميز غاديه مع لا ديكو فيها الغوز. وهنايا كما كتشوفوا لو ريدو ديال لا سال دو بان اللي خديتو اكسبري في هذا اللون باش نهرس الابيض. كما كتشوفوا هكا ملي كيكون يعني كيكون مسدود. وراه هذا واخا كدوشوا هذا ما كيخرجش الماء نهائيا على الارض. فيه الكري، الغوز، الالوان فاتحين. انا شعلت واحد الشميعه ديال جويل كاندل كتعطي ريحه زوينه البنات، خلو ما غاديش مع لا ديكو ديال الحمام، مي شعلتها باش تعطي واحد الدفء. هنايا كتشوفوا هاد لاباغ كتحط هنا، كديروا فيها لي برودوي، كديروا فيها الصابون ديالكم، ديك لا فلور. هذا الغسول ديالي اليومي اللي كنستعمل ديال لا بارتي انتيم. كانوا البنات كيسولوني هاد لا مارك ديال روجي كافايس راه زوينه وفيها الريحه ديال النقا. كاينين اللي كيستعملوا مره، ولكن هذا للاستعمال اليومي البنات، راه مكتوبه فيه يوزاج كوتيديان. كنصحكم به بزاف، يعني انا هذه سنين وانا كنستعمل هاد لا مارك هذه، كو سو سوا ديودورون ديالهم، لي صافون زوينين. وكاين على حسب النوع ديال لابو، سونسيبل، يعني على حسب نتوما. اكسترا دو فيه راه الصراحه زوين بزاف هاد البرودوي هذا البنات. وهاد لو صابون ديال لو كور ديال روجي غالي، هنايا بيض عادي، كاين هذاك الزليج. وهنايا حاطه لي برودوي اللي كنستعملو حاليا. كاينه الكوماج ديال هادو لي شامبوان جل دوش. ديجا الكوماج ديال سيفورا ديال لو سكر اللي كنستعمل دابا زوين بزاف، كيقومي مزيان. شامبوان شعر بوكلي جون فريدا اللي كنستعمل جون فريدا، واللي حداه ديال ايرباليسونس اللي كنستعمل دائما. هادو لي برودوي ديال امير، شامبوان ديالو جل دوش ديال ايفروشي. عندي بزاف ديال لي برودوي مي خليتهم في داك البلاكار القديم، درتهم في واحد لو ديبارا. وهنايا جات المرحله ديال ليطاجير اللي كنت بارطاجيت معكم في داك لو اول ديال اكسيون. ليطاجير صراحه زوينه وخلات ليا ليسباس في لاصال دو بان، وجات زوينه يعني بالديكورات اللي فيها وداك الشيء كما كتشوفوا معايا. وهذا لو طابي كنت خديته من نوز في الغوز، وفيه شويه ديال الابيض، ديغرادي ديال الغوز باش يمشي مع الالوان اللي كاين في الحمام. هنا هاد لي فاز ديال اكسيون يعني من اخر المشتريات، ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم مشتريات اخرى من اكسيون. فانا خديت غير جوج، اصلا ما كانوش في المغازان، هما اللي كانوا بقاو زوينين الصراحه، يعني سي با دي فري بلانت ولكن عطاو رونق زوين. وحطيت حدا هاد لو بو ديال ايكيا ودايره فيه هاد المرآة اللي حتى هي من اكسيون زوينه. هادو كاينين في الالوان البنات، يعني انا درت هاد الديكور ممكن تستعملوها باش ديروا المكياج او لا لي بغيتو.
وهنايا هاد لا ديكو ديال هوم كانت عندي. فانا الديكورات ملي كنبغي نبدل كنخزنهم في واحد البلاكار وكنعاود نجبدهم مره اخرى. وهنا درت لي سيرفييت، مازال غادي نزيد لي سيرفييت ديال اكسيون البنات كنصحكم بهم، واخا كبارين شويه زايدين في الثمن ولكن سي بلا سوبر بون كاليتي. انا خديت بهذا اللون ومازال غناخذ في الكري وفي الغوز، الكاليتي ديالهم زوينه. خديت هاد جوج صغارين وحده كبيره كنت فايته بارطاجيتها معكم في واحد لو اول اكسيون، حتى الشكل ديالهم زوين بزاف. وهنايا البنات هاد السليله خديتها من اكسيون باش جمعت فيها داكشي كامل ديال الشعر، لو سيشا شفو، البابيليس، كلشي درتو هنايا باش كنبغي شي حاجه كنمشي ليها ديريكتومون. حتى هذه من لي نوفوتي ديال اكسيون. فوالا هذه هي ليطاجير. هاد ليطاجير ممكن ديروها في الدخله ديال الدار، في الكوزينه، يعني على حساب نتوما الكوان اللي عندكم خاوي. فانا الصراحه لو بلاكار اللي كان عندي هنا كان واخد ليا البلاصه بزاف، وكنت هذه شحال كنقلب على شي حاجه تكون خفيفه وميم طون تهز ليا. وراه دوك البلاطوات ديال لي زيطاجير راهم كيهزوا البنات حتى 3 ولا 5 كيلو، يعني راه غير ما تقلوش عليهم بزاف. هنايا ورا الباب البنات كاينه هاد لاكروش هادي ديال لي سيرفييت، هادي كنت خديتها من ليدل، دايره فيها هكا الفوطات ديال الوجه وديال شاك جور ورا الباب باش يعني نستخدم كاع البلايص اللي كاينين في لا صال دو بان. يعني استغليت حتى داك الباب وصافي. فكنتمنى الفيديو تكون عجباتكم وتاخذوا منها افكار. كنشكركم على الدعم ديالكم وكنقول لكم الى الفيديو القادم ان شاء الله. وما تنسوش تدعموني بلايك وكذلك تبارطاجيو لا فيديو وتابوناو لاشين الا كانت هذه اول مره. كنشكركم بزاف. سلام.